إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وسار على نهجه إلى يوم الدين أما بعد يقول الله تبارك وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. إخوة الإيمان، إن الآيات الكريمات تذكر مجموعة من الصفات استحق بها أصحابها أن يكونوا من سكان الفردوس الأعلى، وتتلخص هذه الصفات في تحقيق العقائد الصحيحة التي امتلأت القلوب بالإيمان، إيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر، وتحلية الأعضاء بالشعائر المشروعة حيث تؤدى بأكمل الصفات الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم للزكاة فاعلون. فالصلاة تمثل العبادات البدنية والزكاة تمثل العبادات المالية. ومن هذه الصفات إدراك أهمية الأقوال والأفعال، فلا قول يصدر لغير حاجة ولا فعل يقع لغير منفعة. ثم الاتساف بالإفة فمجتمعهم نظيف طاهر لا زنا فيه ولا لواط. ثم الاتساف بالأخلاق الحسنة وعلى رأسها الأمانة التي لا تستقيم المعاملات بين البشر إلا بها ولا ينهض الاقتصاد إلا بالاعتماد عليها. هذه هي الصفات. وأما الجزاء فأولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. جعلني الله وإياكم منهم بمنه وكرمه. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أخي المسلم، حقق العقيدة الصحيحة واحذر من أن تتعرض لما يناقضها. أخي في الله، اهتم بالعبادات البدنية والمالية، واجعل صلاتك محلا لذكر الله واستحضار عظمته واستذكار وعده ووعيده، وصل بجسمك وقلبك لتكون من الخاشعين. أخي المؤمن، اعرض عن كل ما لا فائدة فيه لدنياك ودينك، واعلم أن الأمر أشرف من أن يصرف فيما لا فائدة فيه. أخي المسلم، عش عفيفا حافظا لفرجك إلا فيما أحله الله لك من زوجة أو ملك يمين. أخي الكريم، احرص على أداء الأمانات إلى أصحابها وعلى وفاء العهود لأهلها، وحذار من أن تخون عهدا أو تنقض عهدا. أخي المؤمن، حقق هذه الصفات في حياتك ودم عليها لتكون ممن قال الله فيهم أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. هذا وقد أمرنا الله تعالى بأمر بدأ فيه بنفسه، فقال عز من قائل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر هذا الدين وانصر من نصر هذا الدين. اللهم اجعل كلمتك هي العليا وكلمة الذين كفروا السفلى يا قوي يا متين. اللهم أصل لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، ودنيانا التي فيها معاشنا، وآخرة التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا البلاء والغلاء والوباء وارزقنا السلامة يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا السلامة والطمأنينة في بلادنا وفي بيوتنا وفي سائر أهوالنا،
وبارك لنا فيما أعطيتنا يا أرحم الراحمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه وفضله يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.